السلام عليكم. كيف الحال؟ كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ دونك اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا واحد الاصلاح ديال هاد المولينكس من نوع فيليبس. اللي عندي فيه واحد المشكل كي غنسمعوه، يعني فيها واحد الضجيج كبير بزاف، اللي غادي نحاول ان شاء الله تعالى باش نصلحوه. اذا تبعوا معايا. اذا بعد ما حاولنا نفتحوا البراغي على المستوى ديال هذا الغطاء السفلي ديال هاد لا ماشين اللي قلنا. اذا فتحنا 4 ديال البراغي، غنحاولوا نزولوا الغطاء السفلي بهذه الطريقه هذه. اذا باش نشوفوا المحرك ديال هاد لا ماشين، من بعد غنحاولوا نزولوا لي فيس اللي تيشدوا هاد الكركاز ديال الموتور باش نخرجوا عندنا ونشوفوا هذاك الضجيج اللي سمعنا جميع منين جا. اذا بعد ما زولنا لي فيس ديال هاد الكاش، غادي نحاولوا باش نحلوا الكوفيره هذه، نحلوها باش نشوفوا المحرك ديال هاد الماشين. اذا نزول اولا قبل كل شيء لي فيل بهذه الطريقه هذه. اذا بالنسبه لي فيل دائما تنرد البال باش ما نسببش في انقطاع شي خيط ويسبب لي مشكل في الاخير. اذا نحاول نزول لا برونشمون الكابليه الاولى، من بعد نحيد الغشاء هو هذا، من بعد المحرك ديالي هو هذا. الحمد لله هذا المحرك هذا هو كيدور. ربما يكونوا لي غولمون يعني الرولمات هما اللي محتاجين انهم يتزيتوا او يتكريساو. فكيفاش غندير نخرج المحرك مع لاطاش ديال هذا اللي كيدور الكاس؟ فكنمسك المحرك من هنا، إذن لا فونتيلاتور هادي من بعد هذا راه كنحلوه بالطريقة هادي. بالتالي المحرك ديالي كيوصل عندي هنايا. اذا تتكون عندي واحد رولمون هنا وواحد الغولمون هنايا. بالنسبه لهاد الموتور هذا 100% غيكون مشكل من لي غولمون. غنكريسيوهم ان شاء الله تعالى وغتكون العمليه مزيانه. إذا دائما تنهضروا على الاستعمالات المنزلية فقط. أي واحد يمكن أنه يدير إصلاح أي حاجة عنده في دارو.